السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد كما سبق لنا وذكرنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا مونتاج اول مونتاج اللي هو مونتاج نو انفرسور. هو صراحة كان خصنا نبداو بمونتاج سويفر، ولكن بما انه هو سامبل ما فيه حتى شي حاجه، نقدروا اننا نشوفوه دغيا. غنركزوا دابا على نو انفرسور. كما كتشوفوا هنايا عندنا واحد التمرين هو بسيط بزاف، غادي نحاولوا نحلوه مجموعين ان شاء الله. غيكون كلشي واضح. كما كتشوفوا عندنا هنا لا كيسيون اللي كاينين هو اون ديتيرمين افي اللي كما سبقنا وقلنا هي اون سورتي على اون دونطري، ولا هي لا طونسيون سورتي على لا طونسيون دونطري. غادي نديتيرمينو في اس. خلاص كاينين عندنا دي فالور هنايا غادي نعطيوهم في اس و لا طونسيون او بورن ديال ار 1 و لا طونسيون او بورن ديال ار 2. غادي نبداو بسم الله على بركه الله. بيت غادي نعطيو دي فالور لهاد لي ريزيستانس اللي عندنا هنا. ما ناخذوا ار 1 ايكال 10 كيلو، وناخذوا ار 2 حتى هي 10 كيلو. هي باش يسهل علينا الحساب بلا ما نحتاج نعقدوا الامور. وعندنا في او تتساوي لي مثلا غنعطيها هذه. حنايا كنهضروا على لومبليوبي ديال، اما الغيال حاجه واحده اخرى. الغيال ان شاء الله غادي نشوفوه بوحدو. عندنا هنايا باش نديتيرمينيو في شنو خصنا. غادي نحددو في بلس سمحولي في بلس و في موان. عندي او بلس ولا او موان بحال اللي كان عندي. او بلس ايكال ناخذ ايكال في او، هذه الاولى. او موان ايكال هنايا باش ندير لكم واحد الغابيل هنايا. هي الغابيل على الديفيزور طونسيون. يعني كاين شي مرات بلا ما تطول عليك الطريق. كما كتعرف ان الا جينا نطبقوا غادي نديرها لكم هنايا بالديفيزور طونسيون وبميلمان. يعني غادي يبان لك، غادي تشوفها شحال. يعني الديفيزور طونسيون دغيا غير كتشوف المونتاج هذا كتقول انت تشوف واش من علاقه غادي نستعمل بلا ما نحتاج انني نطول. هنايا غادي ندير ميلمان هو الاول. ميلمان شنو كنقول، شنو قلنا عليه. هذه هي او موان. هاد او موان هذه بغيت نحدد انا هاد لا طونسيون اللي في هاد النقطه، حيتاش او بلس او موان سون ديستونسيون هنايا. بون قلنا كتساوي ليا هي في اس على ار 2. في اس على ار 2 كنتمنى يكون واضح. سمحوا لي الا كانت تصويرتي شويه عيان. بلس شنو لا طونسيون اللي داخله في ار 1 هي زيرو، حيتاش غادا لا ماس. يعني زيرو سور ار 1 هنايا 1 سور ار 2 بلس 1 سور ار 1. ياك عندي هنا زيرو سور 1 يعني كتساوي لي زيرو، هادي كتمشي لي زيرو. دونك شنو كتبقى لي او موان كتساوي لي هي في اس سور ار 2 سور ار 1. انا غادي نحاول انني 1 sur R2 plus 1 sur R1. غادي نحاول انني نبسط معكم لاقصى درجه باش يبان لكم يعني شنو كندير. يعني كاينين اللي ميلمان مازال ما عمرهم الناس ديال بروميير اني ولا دوزيام اني اللي عندهم باك تكنولوجي. يعني هذا هو اللي خصهم يركزوا عليه بزاف. يعني ياخذوا ما امكن الماكسيموم بوسيبل ديال لي نوسيون دو باز. هما اللي يعني الا ما كانوش عندك دي نوسيون دو باز يعني ما يمكنش لك انك تخدم حوايج صعاب وحوايج ما اكثر بحال مينيمال ديفيزور طونسيون كلشي. هادشي كامل خصك ان شاء الله تكون يعني متمكن منه وتكون شارب. عندي هنايا غادي نحاول انني هنايا غادي نوحد المقام اولا غادي ندير حاجه واحده اخرى. المهم بلاتي هي في اس sur R2
R1 plus R2, le tout sur R2 fois R1. moins égal كما كتعرفوا هنايا هي هادي في اس سور ار 2 كما كتعرفوا غادي نضرب في المقلوب يعني غادي ندير ار 2 فوا ار 1 سور هادي فوا ار 1 بلس ار 2 بون غتمشي لي ار 2 مع ار 2 اش كيبقى لي هنايا هي في اس فوا ار 1 سور ار 1 بلس ار 2 اولا كتساوي لي المهم هي هادي هي في اس فوا ار 1 sur R1 plus R2. Bon, هذا هو موان. غادي نجي لهنا يعني غادي نرجع لهادي، هادي هي جوج يعني غادي نرجع لهادي. عندي كنتمنى يكون واضح، عندي E plus égale à E moins égale 0 يعني هادي كتساوي هادي. دونك VE كتساوي لي VS fois R1 sur R1 plus R2. Voilà. Donc انا الافي ديالي شنو هي في اس سور في او هي لا طونسيون دو سورتي لا لا طونسيون دونطري. دونك شنو هي هادي الا انطلاقا من هادي في اس سور في او كتساوي لي هي ار 1 بلس ار 2 سور ار 1 كتساوي لي هي 1 بلس R2 sur R1. هذه هي الأف ديالي كتساوي لي VS sur VE. دونك هذه بميلمان يعني AV هي هادي بميلمان يعني هنايا بديفيزور بديوغام دو ميلمان غادي ندير هنايا بديوغام ديفيزور طونسيون عندي نفس الشيء عندي E plus égale à VE. هذه واحد E moins égale. ندير لكم واحد الرابيل على ديفيزور طونسيون. عندي ديفيزور طونسيون تكون عندي شيما بحال هادي، بحال هاد الشكل. عندي 3 ديال لي ريزيستونس اون سيري اللي داخل فيهم واحد لا طونسيون U. هادي R1 R2 R3. فوالا عندي هنايا داخله فيه هاد لا طونسيون U، ولا ممكن انا نديرو جينيراتور ولا بحال عندي هنايا R1 R2 R3. عندي هنايا لا طونسيون هادو سون دي طونسيون حتى هما داخلين فيهم، حيتاش كاين فرق بين لي ريزيستونس فاش يكونوا اون سيري و لي ريزيستونس فاش يكونوا اون باراليل. فاش يكونوا لي ريزيستونس اون باراليل بحال هاد الشكل هكا مثلا بحال هكا وداخله عندي واحد لا طونسيون او هنايا، هاد او اللي هنا راه هي نفسها اللي هنا هي نفسها اللي هنايا، على عكس الباراليل. يعني مثلا عندي هنايا هذه U1 U2 U3. بون انا غرضي مثلا بغيت نعرف هاد U2 شحال كتساوي ليا، هاد U2 شحال كتساوي. غادي نجي U2 كتساوي لي نكتبها هنايا نيت. عندي U2 كتساوي لي هي U هي هادي
فوا الريزيستونس اللي مرتبطه بها على المجموع ديال لي ريزيستونس بلس R3 على المجموع ديال لي ريزيستونس. بون هذا هو لا ديفيز، هذا هو التيوريم ديفيزور طونسيون. سواء عندي 3 4 20 100 200، مهم هذا التيوريم هذا كنضرب هاد الطونسيون الكبيره هذه اللي جمعهم كاملين اللي داخله، هذه اللي داخله في الاول حيت هي هذه نفسها نيت، هي هذه اللي داخله في هذه كامله، كنضربها في الريزيستونس اللي مرتبطه بديك لا طونسيون اللي بغيت انا نعرفها، كنقسمها على المجموع ديالهم، واخا يكونوا حتى 1000 ما عنديش مشكل. بون غادي نرجع لهنايا، عندي جوج لي ريزيستونس، غادي ناخذ هاد الشيما هذه، غادي نحاول انني هذه غادي نحيدها بوحدها. الا حيدتها شنو كيبقى لي؟ نحاول نكتب هنا. الا خديت هذه وقلبتها يعني غادي تجيني هكا هكا هكا. عندي هذه شنو هي؟ هذه هي في او، هي في اس، هي هذه في اس. عندي هنايا R1 R2. بون انا بغيت نعرف هاد فهاد النقطه هذه، هاد او اللي هنايا اللي هي او موان، هذه هي او موان، شحال كتساوي لي؟ حيت هي او بورن ديال R1. هذه هاد او موان هذه او بورن ديال R1. دونك شنو كندير؟ عندي او موان اللي هي هذه اللي بغيت نعرف، كتساوي لي في اس فوا R1 في اس fois R2 VS fois R1 اللي هي اللي بعيدة عليها sur R1 plus R2. فوالا صافي كندير نفس الشيء. هذه ساهلة دغيا كتخرجها، هي جوج ساهلة دغيا. عندي E moins égale à E plus، E moins égale à E plus s'implique ou là c'est équivalent, le VE égale VS fois R1 sur R1 plus R2. وغادي ندير نفس الشيء VS sur VE كتساوي لي هي R1 plus R2 sur R1 كتساوي لي 1 plus R2 sur R1. فوالا هذه هي النتيجة ديالنا ديال لا كيسيون. اذا كنتمنى يكون هذا الشيء واضح باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. يعني غادي نحاول اننا نقسموا على جوج، غنديروا دي بارتي. يعني كان هاد افي هي اللي مهمه بزاف انك تحفظ هاد القواعد الدرجه الاولى، وانك تحفظ كل مونتاج كيفاش انك تخدمه، كيفاش انك اولا ما هضرناش على مونتاج نو انفرسور. علاش نو انفرسور؟ هي عندي الاشاره بلس هي نو انفرسور في هاد لي دو زونطري ديال لامبليوب. عندي لانفرسور و نو انفرسور. فاش كان عندي لا طونسيون دونطري في لونطري نو انفرسور، داكشي باش تسمى نو انفرسور. بون كنتمنى يكون هذا الشيء واضح، وكنتمنى يعني تكونوا ركزتوا معايا شي شويه وفهمتوا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا هاد التمارين، هاد الاسئله اللي بقاو لنا ان شاء الله، وباش ندوزوا المونتاج واحد اخر. وشكرا بزاف والله ولي التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله.